ولا تهنوا او تاسي سستی مکوي د جهاد نا ولا تحزنوا او تاسي مغمجن کیږي په تکلیفونو باندې وانتم الاعلون ای بتاسي اوچت ان کنتم مؤمنین کای تاسي مؤمنان یمسسکم کورسیږي تاسو ته قرح زخمنا فقد مس القوم یقینا رسیدلی قوم کافر ته قرح زخمنا مثله پشان د دی باندې وتلك الايام او داور زدي نداولها چمن اړو راړو دلرا بین الناس پمند خلقو کې وليعلم الله الذين او در پارا چخکار کې الله کسان امنو شی باندې راوړې ده ويتخذ ونسي الله منكم استاسنا شهداء شهيدان والله الله لا يحب الظالمين من انك ظالمان سرا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس بسم الله الرحمن الرحيم لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس بسم الله الرحمن الرحيم لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله يا أختنا هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس
من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.